بطبيعة الحال ما كانش الامور سهله، لان انا عارف بشكل كبير ان خريبكات تبدلات بواحد تقريبا 80%، وعارف les recrutements اللي داروا بشكل كبير. هضرنا مع اللاعبين بان الامور ما غاديش تجوز سهله. عندنا واحد التحديات كبيرة بدات بلقاء ديال خريبكا، ثلاثة النقاط مهمة بالنسبة لنا. نهار الجمعة ثلاثة النقاط غادي تكون حتى مهمة باش stabilité ديال الفرقه. عندنا بزاف ديال الامور اللي خصنا نشتغلوا عليها. عندنا ال vestiaire اللي هو مهم. اللاعبين قدموا ما نقولش اداء كبير، ولكن les 3 points كان l'objectif ديالنا بشكل كبير. ان شاء الله القادم غيكون افضل. امور غتبقى داخليه، لان امور داخليه، الصعوبات ما نقولش كثيره، ولكن حنا حاولنا ما امكن. اليوم سجلنا اهداف اكثر من اللي كانت في الاول، ولكن تسجلوا لنا اهداف اكثر من اللي كانت في الاول. اذا ما كاينش واحد التوازن. الان تنشتغلوا هذه المسائل باش نحافظوا على هذا التوازن ديال تسجيل الاهداف. والوداد فريق اللي هو خصو يلعب للامام اكثر، ولكن ما خصش تسجل عليه اهداف بهذه الطريقة هذه. ولكن هذا ما نلومش اللاعبين، اللاعبين قاموا بدور كبير. كانت النتيجة هو الاهم بالنسبة لنا اليوم، وان شاء الله القادم افضل.